السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم، اموركم، حياتكم، دنيتكم؟ اليوم حلقة مقلب جديد. اليوم المقلب عبارة عن نقلد على لبس الناس. يعني مثلا تعال يا ولد، من رخصتك، تعال حبيبي. شنو لبسك؟ ما تستحي، لعبان نفس حبيبي. إيه. شو عليك؟ تعال اقعد، تعال تعال. اسف انا. شلونك؟ حبيبي. عرفت المقلب؟ عرفته؟ حلو. حلو. نروح نشوف العالم؟ امشي. نقلد على لبسهم؟ يلا. بس انا ما علي. انت تذب براسي، ادري بيها. لا، كلنا احنا. لا، ليش؟ لا، كلنا. انا راح اشيت واقلد على لبس الناس. جون سينا ما يقعد راحة. يلا خلينا نروح نشوفهم. يلا. يلا. ايش لابس؟ ايش لابس؟ لا والله عندي شخصية. ايش لابس؟ صدق كذي بابا، الدنيا باردة، البس رداء طويلة شيء. زين، شنو هذا اللون؟ هيك يا لون، شو يسوي هذا اللون؟ بالاخضري؟ لا والله انسخ مناظرك هنا، هنا تلبس المناظر هيك. لا، عدلها شوي. ايش فيك؟ لا بس احكي لك ايش فيك؟ لك كذب والله، كذب والله، ديزل كاميرا خرب لك كذب. يا الله يا الله. السلام عليكم. هلا زحمة، انت ما تستحي حاط المناظر هنا ليش؟ ليش صديقي؟ ما حلوة. عرفك تعرفني. بس ما حلوة. انا انت عجبتني. شو ما بيها؟ انت عجبتك هاي المناظر؟ اي عجبتني. بس والله ما حلوة. ليش؟ يا اخي انت هسه شنو وجودك بالحياة؟ شو عليك؟ لابس مناظر لعبان نفس والله. شو عليك؟ انت شو عليك؟ لا حبيبي، شو انت تدفع بيها؟ شو عليك؟ لا تدفع حبيبي، لا تدفع. صديقي، عرفك تعرفني. ما حلوة المناظر حبيبي، ما حلوة. لا تخليني اسوي شيء مو زين وياك، لا تخليني اسوي شيء مو زين وياك. شو تسوي؟ والله العظيم اخابر الامن عليك. شو تخابر؟ انا حاط المناظر هنا. شنو يعني؟ شنو يعني حبيبي؟ لا تراني عرفك مزاجي تعرفني. طايح حبيبي. عرفك تراني تعرفني. ما عندي عقل براسي. انا براسي مثلث. شنو يعني؟ شنو؟ ها؟ لا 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 لا، مقلب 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 السلام عليكم. السلام. حبيبي، شلونك؟ شلون صحتك؟ حبيبي الورد. شنو هذا اللابس اخوي؟ ايش في هذا اللابسه؟ شوفه قدامك. ما حلو. هاي مو حلو؟ والله ما حلو. بعد انت حلو؟ انا شنو انا حلو؟ لا. والله بس انا احكي على هدومك مو على شكلك. الهدوم ولا النفس ما لابسك حبيبي. لا حبيبي، هذا ما حلو، انا انصحك تنزعه. نزعه؟ اي تنزعه. ما تنزع مالتك لا. تريد انزعه؟ نزعه. حبيبي هاي نزعه. بس انت تنزع مالتك. نزع مالتك على شنو؟ شو انت تريد تتعارك شكو؟ ما تعرف انت حبيبي. لا والله العظيم هسه انزع اتعارك وياك انت انا. حبيبي، انت اجيتنا من البداية. اجيتك، بس انت شنو لابس هذا؟ انا ما اسمع لك تلبس إيش هذا يعني؟ الشيء. تعرف ايش مكتوب هنا؟ تعرف ايش مكتوب؟ حبيبي ايش عندك وياي؟ ما حلو هذا حبيبي، ما حلو، ما عجبني. على نفسك عيوني. ما عجبني حبيبي. على نفسك عيوني. شنو شريعة؟ انت هم لابس ما حلو لعد يلا. حبيبي. على نفسك هم لابس ما حلو، لا توخني. حرية حرية وديمقراطية، انت ايش عليك؟ حرية ديمقراطية مو وياي حبيبي، ويا على شيء الشعب، انا صحيح. ويا الشعب. حبيبي على نفسك. ها شلون الشغلة راح اسوي لي عركة هسه بنص على الظهر. نفسك والله. حبيبي هذا ما حلو، ما حلو. ما حلو على روحك. تنزع هسه تنزع. ما نزع حبيبي. والله العظيم تنزع. والله العظيم تنزع. حبيبي لا. والله العظيم تنزع. يلا حبيبي، يلا روحوا روحوا روحوا، ما نتعارك وياكم. يلا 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 يا روحوا، يلا روحوا، يلا يلا حبيبي. تضربني؟ اسمعني اضربك والله. لا والله العظيم اضربكم، اضربكم والله. ترى مقلب. السلام عليكم. حبيبي شنو شعرك؟ ما حلو. شعرك شلون؟ انا شعراني حربي. حتى انا حربي. لا انت مو حر، انا عندي ذوق. حتى عندي ذوق. انت ما عندك ذوق. والله؟ لا والله ما عندك ما ذوق. لحيتك انت. ايش بين لحيتي؟ لا واقع. بعدني شاب حبيبي، بعدني شاب، بعد ما حتى طلع. بعد شاب. طب انت شايب، انت بقد ابوي يا حبيبي. والله العظيم. حتى بقد جدك. انا بقد جدك؟ ايه. تحترم نفسك حبيبي، احترم نفسك. ايش تسوي والله؟ احترم نفسك. تكفي؟ لا ما هفي حبيبي، تحترم نفسك انا. تكفي، احترم نفسك. اي هاي الملابس بعد لا تلبسها وشعرك بعد لا تسوي هيك. يلا. لان ما عجبني كلش. يلا حبيبي توكل. يلا يلا. توكل. لا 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 لا. توكل حبيبي. توكل حبيبي. يلا بابا. توكل. توكل حبيبي. توكل حبيبي. لا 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 بس توكل والله ده شاق وياك، والله العظيم ده شاق وياك والله. انا صديقك، انا صديقك والله العظيم بعد ما اسوي هاي. ما تعرفني. لا ما هي بعد هاي. okay لا تسويها. بس تعال، بس تعال. ها شعرك بعد ما استوي، تعبت لو لا؟ شعرك تمام تمام. لا مو قديم والله، ذاك اليوم. ايش لابس؟ صدق كذي. ما حاكي وياك، ما لك علاقة. هاي ايش لابس؟ ايش لابس؟ يلا ايش لابس؟ ما حاكي وياك بابا. ما حاكي. ما قلتش ما هاي بيش، هاي بيش تشتري؟ بيش هاي بالتين؟ سكسوكه رجل هاي بيش. تعال اخوي عليك الله، تعال بس تعال. بس ما هذا ايش لابس؟ بس ما ايش لابس؟ هدة هدة. لا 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 لا. بس دوك دوك دوك، خلنا افنشك والله. ارفع هذا ايش لابس؟ ايش لابس؟ لابس بيه. من يمك انت؟ ما احكي، ما احكي، من احكي احكي. ايش لابس؟ شنو وردي شنو؟ حمراء هاي واقع عليه؟ شو عليك؟ يا ولد يا ولد، بس تعال بس ما ايش لابس؟ شنو هاي؟ ايش لابس؟ شلونك؟ اكو هاي بس وردي. شنو حزام ما عندك؟ تجيب لك حزام؟ لا عمي، لا. ما حكي. دوخ ايدك. دوخ ايدك. ايش فيك دفعت؟ زين لا قلت ولدي يحكي كلام حق، عيب عليك. شو عليك؟ لا تصيح، لا تصيح، لا. ترى انت ليش ملابس كذا وعمال تصيح؟ انا اطول منك، اطول منك، انا اطول منك، بس ملابس عادي. يا ابني وخر عن نفسك، وخر. وخر. بس وخر، وخر، خبر الشرطه. تعال تعال. هاي حواجبك انا جواري. تعال حبيبي، انت شنو يعني؟ لا تحشش راسك. اسمعني اسمعني، اعطيني مجال، اعطيني مجال، بس على فهمك. مو شغله، هذا ما حد، ما حد. شو عليك انت بابا؟ انت شو عليك؟ ما حلو، شو عليك انت؟ بس مجال، بس مجال، هذا ما حلو حبيبي، بعد لا تلبسه ترى، بعد ما خليك. على مودك جاي والله، على مودك، على مودك. انت شو تعال اخوي، بعد الزراعه بعد ما تطبها بس اليوم. لا لا، ما تم، انا هم ورطتك وياي وانا. لا ما دقوا معي، دقوا معي. ذولا ما يستاهلون، ذولا ما يستاهلون ذولا. يلا برا برا، يلا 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 حبيبي، يلا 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 يلا، امشي منا، يلا امشي امشي، يلا امشي يلا امشي. يلا تعال اخوي واقرب. السلام عليكم. حبيبي. شو اخوي؟ انا قلبك. بس هاي شنو؟ ايه؟ لا لا عرفت. لا ليش لابسه؟ ليش لابسه؟ ايه. ما عندي غير، اعطيني اللي يمك ما انزعل. لا ما اعطيك كذا، بس انا على مودك جاي اسالك اخوي. بس هذا ايش لابس؟ ما حلو، ما ادري، ما حلو هو الان، ما حلو. إيه ليش لابس؟ توازي هسه وياك بعد ايش قد حلوين انيقين يخبلون. انا ما حلو. ليه؟ والله انا الله خاطري ما حلو. يصير احسن منهم، يصير احسن انا منهم. اصير احسن منهم. البس احسن منهم. خايف تقول يلا عمي الولد نضحك، ما حلو. خاف تدري من اللي هذا؟ منين لك؟ من البالات، من باب الشرجي. اي بعد. ايوه مبين دينار هذا لو بيش. 950. عمي ما حلو والله. رجع لك ربع؟ ما إيه، نصحك، رجع ما لي. نصحك تلبسه، ما نصحك. رجع لي لا، هذا على مودك، على مودك جاي نحكي. خليني اشوفك الربع. وينه؟ ها. والله احنا محتاجين ربع. محتاج ربع. اي والله. بالعباس انا اريد لي ربع اكملها حتى اروح من العلاء والباب عمي والله ما حلو. عمي اعطيك ربع ذا شاقه وياك، اعطيك ربع. شنو السالفة؟ يعطيني ربع. صديق كذي. يعطيني ربع. عندك تنطيق؟ ها؟ عندك تنطيق؟ لا. ليش اعطيك ابوي؟ اشتري احسن لك. انا اشتري. صديق كذي. يجيب. الصباح الولد ايش قد حلو، يخبر. يموت الولد وانت تموت. يفلش هذا، يفلش هنا. قطع عمي هذا. خب الولد اصلا بعيد عليكم لين يخبر، لين مو مستواك. وانت صاد. إيه. انا ما حلو. على مودك. عمي هو الولد ينصحك، هذا ما حلو. هسه الولد والله ما اعرفه، شنو؟ ما اعرفه كذي يحكي الحق. الولد والله حكى الحق وطني. هاي بوسه. غالي، اشكرك. لا لا ترى شقيت والله. فديتك. شقيت والله. شباب اذا عجبتكم الحلقة سووا لها like، ولا ما عجبتكم سووا لها dislike. ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم وتونستوا بيها. اكثر من الناس راح يقولون شنو فائدة الحلقة وليش ايش يسوون؟ هذا اصلا حلقة ما بيها معنى. الحلقة هي تعلمك انه مهما حكوا على لبسك الناس، البس انت اللي يعجبك. عمي شو يحكون لا تدير بال. إيه، يعني هاي باختصار من الاخير. شو يحكون لا تدير بال. يلا. والله العظيم. يلا. والله. bye bye.